اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي كارت بها كل شيء وخزلها كل شيء وزللها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور إلى نفسك
واسألك بجودك وكرمك أن تدنيني من كربك وأن تجعلني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك صلاة خازن متزل للخازن متزلين. اللهم إني أسألك صلاة خازن متزل للخازن متزلين أن تسامحني وترحمني وتجعلني بكسبك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وسلك على من استهدأت فوقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وكفي مكرك وزار امرك وغلب كارك وجرات قدرتك ولا يمكن الفرار من ولا يمكن الفرار من حكومتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لكبائي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بلا سنة مبدلا لا غيرا. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك سلمت نفسي ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومن قال اللهم مولاي كم من كبير سترت وكم من فاض من البلاء أكلت وكم من إثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من سلام جميل لست أهلا لو نشرت. اللهم زم بلاي وفرد بي سوحلي وغسرت بي أعمالي
وقعدت بأغلالي وهب سريعا نظيب ودو أمالي وقعدتني دنيا بغرورها ونفسي بخيانتها وبطالي يا سيدي فاسألك بإزدادك الله يا جبانك دعائي سوء عملي وفي حالي ولا تفزعني بخفي ما طلت علي من سري ولا تعجل بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء من سوء فعلي وإساءتي وتمام تفريطي وجهالتي وكثرة الشهوات وغفلتي وكل ما بيزداد غلي في كل الأهوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور طوفا إلهي ومولاي وربي ربي ملي غيرك إلهي.